لا إله إلا الله عدد ما مشى فوق السماوات والأراضين ودرجة والحمد لله الذي بيده مفاتيح الفرج يا فرجنا إذا أغلقت الأبواب ويا رجاءنا إذا انقطعت الأسباب وحيل بيننا وبين الأهل والأصحاب نطرق بابك ونستمطر رحمتك هذه نواصينا الخاطئة بين يديك وهذه أيدينا لم ترفع لغيرك وهذه جباهنا لم تسجد لسواك يا من أظهر الجميل وستر القبيح يا من لا يأخذ بالجريرة ولا يهتك الستر يا حسن التجاوز يا واسع المغفرة ما عصيناك إذا عصيناك ونحن بعذابك جاهلون ولا بعذابك مستخفون ولكن سولت لنا أنفسنا وغرنا سترك المرخى علينا فعصيناك بجهل وخالفناك بجهل ربنا إننا وإن عصيناك فإننا نحبك ونخاف عقابك ونرجو رحمتك ربنا إننا وإن عصيناك فإننا نحبك ونخاف عقابك ونرجو رحمتك نسألك يا ربنا في هذه الليلة الشريفة المباركة وفي هذا المسجد المبارك جئنا ببابك مذنبين فاغفر لنا يا الله وجئنا